السلام عليكم. تحية طيبة لجميع التلاميذ والتلميذات، أتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. معكم أستاذ عمار في مادة التاريخ والجغرافيا. إذا سوف نعمل في هذا الفيديو هذا في شرح وتوضيح أهم الأسئلة اللي غتلاقاو معها في الاشتغال على الوثائق يوم الامتحان الجهوي وحتى الامتحان الوطني في أي جهة من جهات المغرب 12 كلهم. هذا الفيديو كيهمك أنت، الله يخليك. بغيتك تبقى معايا حتى نلخص لا فيديو ورقه والستيلو وتثبت معايا صافي وتبع وكتب. هذا الشيء غتلقى معاك في الجهه في اي جهه كتعملها ان شاء الله صافي. الا كنت اول مره كتشوف الفيديو ديالنا ما يمكن انك تابونا في القناه، تفعل زر الجرس باش توصلك ديما جديد. ثانيا الا عجبك الفيديو هذا شي سؤال ولا شي حاجه خلي كومونتير تحت باش دي فيديوهات على المشاكل اللي باقي كنتوجه لكم نتوما قبل الامتحان ان شاء الله تعالى. ايضا ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع الناس الاخرين حيت محتاجين اللي يوريهم ومحتاجين اللي يوصل لهم هذا الفيديو هذا. كون انت فاعل خير. بغيتي تستافد من الدروس ديالي بشكل يومي دخل لي الانستغرام نفس السميه وشارك في عرض النجاح حتى وانا رمزي نعاونك باش تجيب لك خمسه ان شاء الله في الجهوي وفي الوطني في هذه الماده. اذا نبداو على بركه الله. اذا بالنسبه لماده التاريخ، يعني الى حطوا لك الجهه ديالك حطوا لك المقاله في الجغرافيا اشنو غادي يحطوا في التاريخ؟ مليون في المية ان شاء الله، مليون في المية. وهذا الشيء هذا ماشي انا اللي كنقولو، هذا الشيء انا ناقل لك انا من الاطار المرجعي. شنو الاطار المرجعي؟ الاطار المرجعي هو اللي كينظم الامتحان الجهوي صافي. جيد. اذا اول سؤال غنركز عليه هو السياق التاريخي. السياق التاريخي للوثائق. السياق التاريخي للوثائق. شنو هو السياق التاريخي؟ كندير فيه الزمان ثم المكان ثم الموضوع صافي. كندير سياق تاريخي واحد واخا ما عندنا الوثائق ولا ثلاثه ولا جوج، كندير سياق تاريخي واحد وهو مقبول منك سواء مفكك يعني عوارض او لا مركب او لا فقره صافي. اتونسيون الى عطاوك السياق التاريخي ديال الحدث واحد، مثلا اعطيني السياق التاريخي ديال فرض نظام الحمايه على المغرب، اصدر على الاسباب اللي خلات المغرب تستعمر. يعني الا كان عندك حدث غدير الاسباب باش ادت لهذا الحدث وامتى طرا الحدث صافي. مثلا على السياق التاريخي ديال الحركه الوطنيه غنهضر على صدور الظاهره البربري هو الاول ونعطي التعريف ديالو ونشوف شنو غادي يوقع من بعد وقوع احتجاجات مما ادى الى ظهور الحركه الوطنيه ونعطي التعريف ديالو والسنه ديالو. بحال هكا نديرو السياق التاريخي ديال الحدث صافي. امور واضحه. هذا السؤال الاول هو السياق التاريخي للوثائق. عقد قيد عندك وخنديرو واحد صافي. واحد. جوج. السؤال الثاني هو شرح المصطلحات. شرح المصطلحات. كيفاش شرح المصطلحات؟ المصطلحات اللي عاطيك في الاطار المرجعي 90 حتى 99% هما اللي كيحطوا دائما في الامتحان الجهوي. 90 حتى 99% هما اللي كيحطوا دائما في الامتحان الجهوي وحتى في الوطني. هذا الشيء راه موجود على البكالوريا. جيد. ثم السؤال اللي من وراه استخرج من الوثائق. الله يخليكم ملي كنوصلوا استخرج من الوثائق اول حاجه غنطلبها منك هو الف على الوثيقه رقم واحد. نقرا الوثيقه الاولى المره الثانيه المره الثالثه عاد نبدا نجاوب. ومني نبغي نجاوب نعاود نكتب السؤال. مظاهر اليقظه الفكريه هي او لا عوامل اليقظه هي او لا مظاهر تحولات الفلاحيه في اوروبا في القرن 19 هي ونكتب صافي. جيد. اذا كنطرحوا السؤال وعاد كنجاوب ومن الاحسن نجاوب على شكل عوارض. كل حاجه جبتها دير لها عارضه كتبها، جبت الثاني عارضه كتبها. نفس الشيء في السؤال باء وفي السؤال جيم صافي. كندير استخراج من الوثائق. نمشيو للسؤال 4. السؤال 4 بين السؤال 4 شنو هو؟ هو عباره عن الفكره العامه للوثائق. الفكره العامه للوثائق. شنو الفكره العامه للوثائق؟ اذا علاش هو الموضوع العام ديال الوثائق؟ يعني كنوحد الوثائق كامله في فكره واحده. نتوما التلاميذ هي مفروض عليكم خاص تقراو الوثائق. شنو فهمتي بدوك الوثائق كامله وكتبهم تما، او انطلاقا من السؤال الف باء جيم كنعصروهم وكنصوبوا منهم فكره عامه. ولكن ماشي دير السؤال الاول هو وشكون السؤال الثاني هو السؤال الثالث. كنولوا في الفقره ديك الساعات والسؤال كيولي خطا. والسؤال جوج نقط تشريح، جوج ديال النقط. اش غدير؟
ناخذ مضمون دوك الاسئله هو الفكره العامه وكنزيد التاريخ سواء القرن العشرين او القرن 19. مزيان. اخر سؤال بقى عندي اللي هو السؤال رقم 5. اكتب فقره قصيره تلاقى مكتسباتك. هذا كيعتمد على الحفظ، تكون حافظ الدرس وفاهمه باش تكتب تما. نجيو دابا للتنقيط. السؤال ديال السياق التاريخي عليه نقطه واحده. يستخدم الوثائق لا المصطلحات على جوج النقط هي 3. يستخدم الوثائق فيه 3 النقط هي شحال؟ هي 6. الفكره العامه فيها جوج النقط هي شحال؟ هي 8. اخوان 8 النقط خاصك تجيبهم على 10. هذه بلا هذا بلا والو. جوج النقط الاخرين اللي هما ديال الاستخراج ديال اكتب فقره قصيره. هنا وصلنا 10 ديال النقط. اذا هذا هما اهم الاسئله اللي غيتحطوا لك الى جا في الامتحان الجهوي في جهتك في مقاله في الجغرافيه والوثائق في التاريخ. شنو غيتحط لكم؟ او الوطني هذا نحطوا مثلا الوثائق حطوها مثلا في التاريخ. الاسئله غتجي. نمشيو دابا لعند الناس اللي ممكن يتحط لهم الشيء على وثائق في التاريخ، عفوا مقاله في التاريخ. الى عطاوكم مقاله في التاريخ الشيء على وثائق الجغرافيه عندك 90% مبيان. حيتاش لك طالب 90% مبيان، 10% السياق التاريخي السياق الجغرافي او الاطار العام. السياق الجغرافي او الاطار العام. اللي باقي ما فهموش مشي عند الانستغرام راني حاطط لكم تما بوست شارح شنو السياق الجغرافي او السياق العام. صافي جيد. نرجعوا فكره كنهضروا هنا 90% عباره على مبيان. شوف المبيانات اللي عندي 3 مبيانات. عندي مبيان بالاعمده، عندي مبيان شنو اعمده وبالمنحنى وقطاع. ونركزوا بزاف على هاد الجوج ديال الاعمده والمنحنى هما كتحطوا بزاف. صافي نركزوا على المنحنى ونركزوا على الاعمده بزاف. صافي جيد. امتى كتختار مبيان بالمنحنى؟ عندما تكون لدينا سنوات متتاليه وظاهره جغرافيه كتعرف تطور عبر الزمن. امتى كتختار مبيان بالاعمده؟ كتختار مبيان بالاعمده عندما تكون لدينا سنوات غير مرتبه ما مرتباش، ايضا نسب مئويه اقل من 100% او اكثر من 100%، ايضا نسب مئويه كتساوي 100% ولكن دار سنتين او 3 او فما اكثر، او لا في غياب السنوات وكيعرف هو مبيان. صافي جيد. السؤال مباشره كيجي من وراء هذا السؤال هذا شنو هو غيقول لك الاستاذ وصف لي المبيان. وصف لي المبيان. ملي يقول لك هو وصف لي المبيان عندك 3 اجوبه اللي عندك. إذا بان لك المنحنى أو الأعمدة طالع هنالك ارتفاع أو تزايد. جيد. إذا بان لك في الانخفاض كنقولوا هنالك انخفاض أو تراجع. جيد. إذا بان لك في بلاصتو هنالك استقرار أو تذبذب. صافي؟ جيد. هذا الشيء اللي عندنا. إذا كان على هذا السؤال نقطة ونص اتونسيون زعما نسيت تكمل السؤال غتلقى في الاخر وفسر. الا قال لك فسر خاصك تعطيه العوامل علاش الظاهره كاينه. لماذا سكان المدن اصبحوا اكثر من سكان الارياف منذ التسعينيات القرن الماضي بالنسبه للمغرب؟ هذا راجع لارتفاع عدد السكان، ارتفاع التمدين، توسع المدن، التكاثر الطبيعي داخل المدينه. هادشي مين جايبو انا؟ هادشي نحافظو من الدرس. صافي. اذا كيف يقول لك تفسر كتب ليه العوامل او الاسباب. جيد. نمشيو عاوتاني الاسئله اللي غادي نجيو من موراها. شنو السؤال يجي من موراها؟ هو استخدم الوثائق. تا هو في استخراج من الوثائق. صافي. اتونسيون خمسه. اذا عطاك مقارنه في الاعمده فمثلا في الميزان التجاري صادرات الواردات، اذا بان لك الصادرات اكثر من الواردات غنقول هنالك فائض في الانتاج. اذا بان لك هنالك تراجع يعني الواردات اكثر من الصادرات يعني هنالك عجز في الميزان التجاري. صافي. اذا كانوا متعادلين هنالك استقرار. هذه الملاحظه باش ما نساوهاش. جيد. ثم قلنا استخدم الوثيقه كما قلنا قبيله في التاريخ كنكتبوا السؤال هي او هو نقطتين رجعوا سطر عوارض. نفس الشيء الف باء ج. ومن بعد كنجيو نكتبوا اكتب فقره قصيره من مكتسباتك. هنا كيطرح عليك يعني موضوع من المواضيع ديال الجغرافيا اللي من الدروس ديال الجغرافيا كتكتب فيها واحد الفقره. الله يخليكم ما ديروش عوارض فيها،
ما ديرش سهم، ما ديرش خطاطه، ما ديرش طابلو. هو قال لك فقره شنو تعرف شنو هي فقره اش فقره الله يخليك. واضحه الامور دابا مزيان. قلنا 90% ياك بقات لنا 10%. هذيك 10% ديالاش الا ما عطاوكش اللي داير في الجغرافي اشنو غادي يعطيوك؟ غيعطيوك السياق العام او السياق الجغرافي. شنو هو السياق العام والسياق الجغرافي؟ هنا كنديرو المكان او الموضوع، عفوا ماشي المكان او الموضوع، المكان هو الموضوع، المكان والموضوع، الزمان او لا. وهذا السؤال هذا ماشي بحال التاريخ كنديرو عوارض، لا، يفضل ان تكتبوا على شكل موضوع مركب، يعني فيه جوج سطور وهضر عليه صافي. الى عطاوك السياق الجغرافي او السياق العام، شنو غنديرو هنايا؟ السياق الجغرافي او السياق العام غيجي من موراه شرح المصطلحات، شرح المصطلحات ديالاش؟ ديال الاطار المرجعي اللي عندكم صافي. اذا هذا هما ابرز واهم الاسئله اللي كتحطوا في الامتحان الجهوي وفي الامتحان الوطني في ماده الاجتماعيات، صافي، التاريخ والجغرافيا بالضبط، سواء في الوطني او في الجهوي. انا علاش درت هاد الفيديو هذا؟ باش ما يجيش عند التلميذ واحد التصور انه الامتحان راه واش غادي يعطيونا وكذا وهذا الشريك، هادشي غادي يعطيونا. ولا مشينا للمقاله، راه جوج مقالات، مقاله من دروس الدوره الاولى ومقاله من دروس الدوره الثانيه. انت خاصك تكون ضابط الامور تاعك وتعرف كيفاش تكتب المقاله ديالك. الا كنتي كدير عوارض في المقاله راه صفر، راه تعتبر لك هي الحفاظه تاعك واحد 6 النقط ولا 7، ما تبقى غير هي الاستاذ ديالك، فهمتي؟ هذا هذه من جهه. من جهه ثانيه نحاول نعتمد على نظافه الورقه وايضا الخط الجيد، حيت الخط الجيد كيساوي نقطه واحده صافي. واللي تفرج في هذا الفيديو وصلنا حتى لهنا ما تنساش انك تدخل البلاي ليست، كاين تما امتحانات جهويه. وايضا اسفل هذا الفيديو نخليك الرابط ديال التليجرام، دخل لي هز امتحانات جهويه، خدم فقره امتحان ديال الشعراء تاعك ماده التاريخ، وخدم الشعراء تاعك ماده الجغرافيا باش تطبق هذا الشيء اللي قلت لك انا، باش تعلم تجاوب. راه الا كنتي غير حافظ وما كتعرفش تجاوب راه مشكل. علاش هي مشكل؟ راه ما غاديش تجيب النقط اللي كتمنى اللي هي 18 20 ناعم 20. الا كانت نظافه الورقه وكتبت شي المقاله تاعك بشكل منهجي والوثائق بنفس الطريقه اللي كتكتب انا، دخلوا لاشين اليوتيوب ديروا البلاي ليست غتلقاو تما الجهويات تاع 2019 2020 2021 2022 كلهم صحيحين، وان شاء الله نقدر نزيد السنوات المقبله وحتى في الفروع صافي. اذا اللي بقى لي هو نتمنى لكم التوفيق والنجاح. ما تنسوش يعني تبارطاجوا هذا الفيديو هذه مع الاصدقاء ديالكم، خليو لي تعاليق، خليو لي رسائل. عجبكم الفيديو ديروا لايك وفعلوا الجرس وبارطاجوا مع اصحابكم. شكرا لكم.